السلام عليكم الخوت، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. في هذا la vidéo غنشارك معكم واحد العصير، واحد ال jus اللي الصراحة من اسهل العواصر اللي شي واحد فيكم غيديرو، وان شاء الله غنعطيكم شنو الحوايج اللي غتحتاجو في هادشي وغنصايبو كاملين ان شاء الله. صراحة من احسن les jus اللي جربتهم، surtout الناس الزوافريه، يعني ما غتحتاج والو ولكن غيطلع داكشي ناضي. يلا خليكم معنا. المهم الخوت، كما قلت لكم راه ما كنحتاجوش شي حاجة فوق العادة، داكشي ساهل. عندك واحد تفاحة، عندك واحد حامضه moyen، وعندك هكا ديال ال ginger، قلت هكا. وتقدر تضيف هذه غير اضافه الا كنتي باغيها ولا لا، تقدر تضيف النعناع. المهم واحد شوية ديال النعناع الصراحة يعني كيخليه ناضي. وان شاء الله نقطعو هادشي كامل وخليكم معنا. المهم الخوت، كنقطعو التفاح بحال هكا، عندك ال ginger حتى هو كنقطعوه بحال هكا، الحامض حتى هو كنقطعوه بحال هكا، وهادشي كامل وكنجمعوه كنلوحوه هنا باش ان شاء الله نعصرو هادشي كامل. من بعد الخوت ما درنا هادشي كامل اللي قلت لكم، ومن بعد ما درنا هادشي كامل تقدر تزيد العسل ولا السكر، تقدر تزيدو. personnellement كنزيد واحد جوج معالق كبار ديال السنيده، مرة الا كنت باغي دير العسل تقدر دير العسل حتى هو، جوج معالق كبار ديال السنيده. ومن بعد الخوت كتزيد واحد ايطرو ديال الماء بحال هكا تقريبا. هذه هي الوصفة الخوت، داكشي راه ساهل كما قلت لكم. من بعد الخوت ما كنعصرو هادشي كامل، هذا هو العصير ديالنا، كنحلو بحال هكا، كنهزو هاد اللعيبة هادي ما عرفتش سميتها. المهم الخوت، هكا طلع ال jus ديالنا. صراحة فيه maximum تقريبا 5 دقائق ديال الخدمة ما كاملاش. كما قلت لكم راه وريتكم كاع داكشي اللي كتحتاج باش تصايبو، maximum 5 دقائق ديال الخدمة. الصراحة واعر بزاف ناضي. دابا نتيستيوه.